أنا أقرأ برواية حفص عن الإمام عاصم الكوفي رحمه الله تعالى من طريق الحاشمي عن عبيد بن صباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن في جنات يلبسون سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين.
عذاب الجحيم لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون بسم الله الرحمن الرحيم ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب صدق الله العظيم. قرأ به الشاطبي على النفس على ابن غلام الفرس على أبي داود وعلى ابن الجيش وعلى ابن البياس وقرأوا بها على الداني وقرأ بها الداني على الشيخ طائر بن غلبون على الهاشمي على الوشناني على أبي محمد عبيد بن صباح على حفص على إمام الكوفة ومقرية أبي بكر عاصم بن أبي نزيل الأسدي مولاهم الكوفي وقرأ الإمام عاصم على أبي عبد الرحمن السلمي رحمهم الله تعالى على عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه ويا إمام المرسلين وخاتم النبيين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جبريل عليه الصلاة والسلام عن اللوح المحفوظ عن رب العالمين.